السلام عليكم، كيف حالكم؟ كي دايرين؟ بخير؟ كلشي بخير. اليوم 27 شهر 6 2025، اليوم تقريبا 31 درجة في مدينة أكادير. كاينة الحرارة، الصيف هذا وقت الحرارة ديال بصح. المهم اليوم غادي ندوي لكم على المشاهدين والجمهور ديالي، عاد من بعد نطرح كما العادة لشي موضوع. المشاهدات ديالي، شكرا للمشاهدين وشكرا للمشاهدات. ودوك باقي عندي واحد الاشتراك ديما كما العادة، واحد المشترك، شكرا لك يا اخي والمشاهدات ديالك. وفي الاول كانوا داروا في يوتيوب مشاهدات 20 مشاهدة، 21، 22، 23، 24. دابا تنقصوا دوك المشاهدات، ما عرفت علاش، ما عرفت. يوتيوب هي الخدمة ديالها هذيك. المهم ما عليناش. اليوم الجمعة، جمعة مباركة لجميع المسلمين والمسلمات ان شاء الله بالازدهار. والبارح كانت السنة الهجرية، السنة الهجرية كل عام كتجي في تقريبا شهر 6 فيه 25، عقلوا عليها، العيد الميلادية ديال النصارى. كل شهر واحد عيد الميلاد، عيد الهجرية ديال المسلمين نهار 26 في شهر 6، يعني البارح. واليوم الجمعة، جمعة مباركة الإخوان الأخوات، وكنتمنى إن شاء الله بالصحة والعافية. ضربوا الكساكيس، المغرب كيضربوا الكسكسو نهار الجمعة وصلاة الجمعة، سيروا صليوا الجمعة والله يسمح لينا، كل واحد يمشي يصلي. ودعيو مع الناس، دعيو مع كل الناس، الله يرحم اللي ماتوا والله يشافي المسلمين والله يسهل على كل واحد. دعوا معايا وندعو معاكم، الله يسهل عليكم والله يسهل عليا والله يسهل على جميع المسلمين. وبما يخص الموضوع، الموضوع هو الموضوع عفوي كما العادة، ما كاين لا كتابة لا تفكر لا والو. كان فكرت على حساب السنان، ما تبقاوش تعطيو الدراس ديالكم الحلويات بزاف، راه من بعد كتعطي واحد النتيجة اللي هي خايبة. يعني داك التسوس من كيجي من الحلاوة، الا كتاكلوا الحلاوة بزاف كيعطيكم الصداع، وديك الساعة كتمرضوا كتبغيو تحيدوا السنان ديالكم. يعني مشكينا عليكم ملي كناكل انا الحلوة بزاف كتبقى تعطي، والحلوه عاوتاني كتسبب على الوجه ديال الانسان، الجسد ديالو كيعطيك الحبوب. ديما لي سويت الحوايج الحلاوة كدير السبب. والسنان ديالكم ديما بقاو غسلوهم. حتى من بعد ونوريكم السنان اشو باقي عليهم. عندي السنان ديالي خاص سميتو البارح بغيت نعس عاوتاني وكيعطيو الصداع السنان، وكنبقى السنان حاولوا تحافظوا عليهم. ولا سميتو ولا كتاكلوا الحلاوة بزاف راه كيأثر عليهم بزاف، فهمتوا؟ المهم اليوم موضوع بسيط وعلى السنان. حتى من بعد نقول لكم بقاو غسلوا سنانكم. والمشكلة الا بغيتو تحيدوا الضرسه راه صعيبة بزاف، راه داك النهار خايب مشكينا عليكم. قال لك المسلم والمسلم المسلمين ما يبقاوش العدو ديالهم يشكو الشكوى بسميتو بالسنان. السنان ما عمرك تشكي على اخوك المسلم، حقاش خايبين الا ضروا الانسان. ما كنبغيش نشكي عليكم، انا كنخوي عليكم قلبي وكنتحاور معكم في هاد الفيديوهات، فهمتوا؟ وان شاء الله ملي غادي ندير tips الموني موني عمر قرمومه، بنتهلا في راسي ونتهلا فيكم ونتهلا في الوالدين، هذاك الشيء هو اللي كنقلب عليه في هاد الفيديوهات. فلوس الا كان الفلوس راه كتولي هو هذاك، ياك؟ فهمتوا؟ وان شاء الله نشارك معكم اي حاجة كندير. وشكرا للمشاهدين، وما تنساوش عاوتاني تشاركونا وديروا اشتراك وكومونتيرات وتعليقات باش نشارك معكم افكار جديدة ونتموتيفا ونقدر ندير شي حاجة اخرى زوينة. طلع ليا في راسكم ونهاركم مبروك، وشكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم. يلا بسلامه عليكم، بلا ما نطول عليكم اليوم 5 دقائق. يلا جمعه مباركة لجميع المسلمين والمسلمات، وعيد مبارك ديال السنة الهجرية. طلعوا في راسكم. هذا سابع فيديو ما تنساوش، هذا ثامن فيديو ما تنساوش. يلا طلعوا في راسكم، ثامن فيديو. الفيديوهات الاخرين راه 7، اللي مازال ما شافوهم يشوفوهم، راه كاينين لتحت. وطلعوا في راسكم.